Name the steps of the synapse function. Functioning. Number 1 2 3 4 5، يعني بدنا نقول للحفظ، الحفظ صح؟ Steps، مين متذكرين؟ تعي فاطمة اكتبيهم. بلا لك لشو إذا ما حفظ. تعي خيطة تعي. أول شي name the steps، ثاني list the steps of transmission. حافظيتها؟ حفظتها؟ حافظيتها ولا لا؟ اكتبي فوق، بتقدري؟ بالترتيب ولا على؟ اكيد بالترتيب، هني steps ال transmission لل nervous message، كيف بدي يكونوا بالترتيب؟ يعني بيقولوا اول شيء نعمل Name the steps on 1 to 5. فاطمة، yes، منتبهة، هو نفس الشيء، حطي 4 عليه بدل 3، حطي 4 بدل 3. هاد سؤال 4. سؤال 3 بدي انا نسمي من 1 to 5، شو اسمهم هدول؟ نعمل label. سؤال 4 هو اللي بده نكتب اللي عم تعملهم فاطمة. كتبي يا فاطمة، صرتي طالعة. سؤال 3، سؤال 3 بده، سؤال 4 بده ال steps اللي حافظينها. سؤال 3 label من هون من عندك. نفس الشيء ال steps. لا انت ما حفظيتها. لا هدول حفظوا الاربع، حفظوا بس ثلاثة لا لازم. شو هيدا تكون انت قولي لي؟ مين اول؟ Reach action potential. يعني action potential، arrival of action potential. شو الاثنين؟ شو هدول اللي هون؟ Vessels. شو بقلب ال vessels؟ Neurotransmitter. طب هاي حافظين. 4، شو هاي ال steps؟ تمام. شو الخمسة؟ مثلا ايه، لا هون خلصنا اياها لل post، عملوا binding سوا. لا 3 قلناها، 3 ال neuro ال vessels بيفتحوا بيطلعوا ال neurotransmitter. So هي موجودين عندكم، حافظين انتم. بين 3 و4 الفكرة حتحطوا 4 بالتفصيل، 3 حتحطوا عنوان بسيط بس، بس الاثنين نفس الشيء والاثنين حفظ يا سارة. اتفقنا؟